يا واحد السلام عليكم خوتي خواتاتي، عيت ما ديستما ما تاعنا مغورون هنا كلشي لاباس. المهم جايكم دابا بفيديو الثاني في تعليم اللغة الامازيغيه. المهم غنبدا لكم باول حاجه، هذه كنقولوا ليها بالعربية الجبانيه، بالشلحه تقصريت، في الاطلس المتوسط كنقولها تقصريت. المهم في منطقة اخرى ما نعرف. المهم هذه جبانيه كنقولوا ليها بالشلحه تقصريت. شنو كنقولوا ليها؟ تقصريت. هذه كرضي عليك. المهم الحاجة الثانية القمح. وانتم كما كتشوفوا القمح، والقمح باللغة الامازيغية اردن. شنو كنقولوا ليها؟ اردن. ارضى على ولدي هاديك. المهم وثالث حاجة هادي نقولها لكم ولا تخليوها لي في les commentaires؟ لا لا، خليوها لي في les commentaires نشوفكم واش معايا ولا ما معاياش. المهم مالي العربية قولوها لي بالشلحه، مالي الشلحه قولوها لي بالعربية هذيك. والرابع حاجة الوجه. الوجه حنا شنو كنقولوا ليه بالشلحه؟ اودم. في الاطلس المتوسط اودم. المهم الوجه شنو كنقولوا ليه؟ اودم. هذيك كرضي عليكم. وليد حنا بالعربية كنقولوا ليد، ولكن بالشلحه افوس. حنا في الاطلس المتوسط افوس. اري داك ليد او اذا فوسنا افوس ارضي عليك. المهم دابا غادي نعاودو ندوزو نشوفوكم واش معايا ولا ما معاياش. ها الاخوان. المهم هادي شنو سميتها؟ هي هذيك طاق صريف. يرضي عليك. الجبانيه طاق صريف. طاق صريف ونساوها ليا ثاني. المهم القمح شنو هي هذيك؟ اردن. القمح اردن. هاديك راكم حاضرين. ها هادي ما غتقلبونيش، ديروها في ال commentaire. المهم الوجه شنو هو ودم. الله يرضي على ولدي. وهادي شنو؟ هادي شنو؟ افوس. هادي افوس. تبارك الله عليكم وراكم حاضرين معايا. المهم خليونا حتى الفيديو الثالث. bye bye.